السلام عليكم خوتي ومرحبا بكم. اليوم راح نحكيو على أهم خطوة لازم يديرها أي واحد حاب يخدم خدمة بروفيسيونيل على الإنترنت، واللي هي مدير أعمال فيسبوك. إذا راك حاب تخدم بزين لازم تبع معايا هذا الشرح للآخر، راح نفهمه كلش بالتفصيل وبطريقة بسيطة. يا جماعة كاين واحد الخلطة يديروها قريب كامل الناس كي يبداو يروح يطلق الإعلانات تاعو ديريكت من الكونت تاعو الشخصي. ردوا بالكم، هذه هي أكبر غلطة ممكن تديرها وفيها ريسك كبير بزاف وقادر تخسر كلش في دقيقة. الحل هو مدير الأعمال، ولا كما نقولوا له البزنس مانجر. هذا هو اللي يخلي خدمتكم منظمة محمية ويعطيك أدوات قوية بزاف مكاش في الحساب الشخصي. باش نبسطوها لكم، الفرق بيناتهم كيما واحد يبيع فوق طاولة في الشارع وواحد عنده حانوت في سنتر كوميرسيال كبير. شوفوا برك الفرق. صح، دوكا ندخلوه في الصح. علاه لازم عليك تخدم بمدير الأعمال هذا؟ يا خوتي بكل بساطة هو أساس تاع البيزنس تاعك. أي واحد حب يخدم بروفيسيونيل على فيسبوك وانستغرام، هذه هي الخطوة الأولى والضرورية، ما فيهاش كامل نقاش. وشوفوا معايا الفوائد اللي فيه. أهم حاجة واللي تغير كلش هي أنك تقدر تفتح الواتساب بيزنس API الرسمي. هذه تخليك تربط الواتساب تاعك بسيستم احترافي، يعني تقدر تحمي النيميرو تاعك من الحظر وتقدر تبعث آلاف المساجات للكليون تاعك بطريقة قانونية 100%. وفوق هذا كامل كلش يكون ملموم في بلاصة واحدة، صفحاتك، حساباتك الإعلانية، كل أصول البيزنس تاعك. خلاص كملنا مع النظري، هيا نروحوا للتطبيق. دوكا راح نوريكم كيفاش تبني هذا المكتب الرقمي تاعك خطوة بخطوة. سهلة ما تخلعكمش، تبعوا برك معايا. العملية فيها 3 خطوات سهلين. أول حاجة تروح للموقع الرسمي تاع فيسبوك بيزنس. ثانياً لازم تكون حالل الكونت تاعك الشخصي في نفس النافيجاتور وتكليك على إنشاء حساب. والخطوة الثالثة والأخيرة تعمر المعلومات بتاعتك، اسم البيزنس، اسمك أنت، وإيميل تاع الخدمة، وتكليك على إرسال. هذا مكان. وهنا نعطيكم واحد العفسة تاع المحترفين مهمة بزاف. كي تجي تكتب اسم البيزنس تاعك ديما أبدأ الحرف الأول ماجيسكول، يعني كابيتال لتر. هاد التفصيل الصغير قادر يجنبك مشاكل ورفض تقني من السيستم تاع فيسبوك اللي يجي هكاك برك. ألف مبروك، راك كريت المكتب تاعك. دوكا لازم نوجدوا الموتور اللي راح يمشي به البزنس، اللي هو الحساب الإعلاني ولا الاد اكاونت. كي تدخل لمدير الأعمال روح للبلاصة تاع الحسابات الإعلانية ودير إضافة. من بعد خير إنشاء حساب إعلاني جديد، تعمر المعلومات وتقدر حتى تزيد ناس يخدموا معك وتمدلهم صلاحيات محدودة. وفي الأخير كامل تحط معلومات الكارتة تاعك، فيزا ولا ماستر كارد، وهكا يكون الحساب الإعلاني تاعك واجد باش تطلق به الحملات. انتباه، هنا حبس وركز معايا 1000%. كاين 3 عفايس إذا غلطت فيهم ما كاش رجعة للور: الدولة، العملة اللي راح تخلص بيها، والمنطقة الزمنية. هادو لازم تخيرهم صحاح من المرة الأولى، خاطر من بعد صعيب بزاف وإذا مشي مستحيل باش تبدلهم. على بالي باللي بزاف ناس تحصل هنا ويتبلوكا كلش، بصح ما تخافوش، أغلب المشاكل الشائعة عندها حلول، ودوكا راح نشوفوهم مع بعض باش تعرفوا كيفاش تتصرفوا. شوفوا هذا الجدول يلخص كلش. ساعات فيسبوك يطلب منك تأكيد الهوية، سهلة، أكد الإيميل وبعث لهم صورة واضحة لوجهك. إذا تبلوك الكونت تاعك دير طلب مراجعة. وإذا كنت حال كونت فيسبوك جديد، هنا كاين واحد السر لازم تعرفه: ما تقدرش تكري مدير أعمال مباشرة، لازم تستنى 60 دقيقة كاملة، ساعة كاملة. هذه قاعدة مهمة بزاف خاصة للناس اللي تخدم بكونتات فيسبوك جدد. لازم تستنى ساعة بعد ما تكري الكونت باش تقدر تفتح مدير الأعمال تاعك. أشفعوا عليها مليح. باش نلخصوا كامل الفكرة ونفهم الصورة الكبيرة، خلينا نرجعوا للمثال تاعنا. لازم الواحد فيكم يسقسي روحه: أنا وش راني حاب نبني؟ مجرد طاولة في الشارع ولا مركز تجاري كبير ومحمي؟ شوفوا شحال سهلة كي نخمو بها هكا. مدير الأعمال هو السونتر كوميرسيال تاعك اللي بنيته. الحساب الإعلاني هو البانو تاع الإشهار اللي يجيب لك الناس. واتساب API هو خدمة الزبائن اللي راهي لداخل، هي اللي تبيع للكليان وتتعامل معهم. كل حاجة في بلاصتها. الخلاصة راهي باينة. الحساب الشخصي هو خدمة تاع ديباناج مؤقتة وعشوائية، وفي أي لحظة فيسبوك يقدر يغلقها لك. أما مدير الأعمال فهو بناء دائم آمن، يحمي كل أصولك ويخليك تكبر البزنس تاعك بطريقة منظمة وذكية. يعني الزبدة تاع الحكاية كامل هي أن مدير الأعمال هو المفتاح اللي يفتح لك الباب تاع الاحترافية والبيع الصح، خصوصاً كي تستعمل القوة الهائلة تاع واتساب API. دوكا بعد ما بنيت الساس تاعك بالطريقة الصحيحة، هل راك واجد للخطوة الجاية؟ هل راك واجد باش تبدأ تخدم صح وتطلق العنان للقوة تاع الواتساب في البزنس تاعك؟
إن شاء الله يكون الشرح هذا فادكم وكان خفيف عليكم. إذا عندكم أي سؤال ولا أي استفسار خلوه لي في التعليقات اللي تحت، وما تنساوش تدعمونا بإعجاب، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس هذاك باش يوصلكم كل جديد. تهلاو في رواحكم بزاف، ونتلاقوا في الشرح الجاي إن شاء الله. سلام.